السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه ان شاء الله تتمة تاع موديول لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو. في هذا الفيديو نشوفوا لا كريز ايكونوميك كوم ان بروبليم، نشوفوا لا كريز دو لوفر، لا كريز دو لا دوموند، واخيرا نشوف كيلكو سوليسيون كينيزيان اي ليبرال. دونك كيف ما ديما ما تنساش تابونا في لاشين يوتيوب كتشجع لينا ولا المجهودات، دير لايك بارطاجي لا فيديو مع صحابك، جيب ورقة وستيلو ويلا نبداو على بركة الله. اول حاجه غادي نشوفو هي اون بتيت ديفينيسيون على لا كريز ايكونوميك. اشنو كنعنيو بلا كريز ايكونوميك اللي بزاف تاع البلدان تيعانيو منها؟ لا كريز بكل سهوله هي العكس تاع لا كرواسونس ايكونوميك، نقدروا نعرفوها ك سي لانفيرس دو لا كرواسونس ايكونوميك. C'est une baisse au niveau de production et la consommation avec des résultats négatifs comme le chômage, la récession économique et la baisse des PIB. La crise هي العكس على la croissance économique اللي كتسبب لنا يا اما لا بيس او نيفو دو لا برودكسيون بالنسبه لي زونتربريز ولا كونسوماسيون بالنسبه لي ميناج، وكتنتج لنا نتائج سلبيه بحال الشوماج، لا ريسيسيون ايكونوميك، الاقتصاد تاعنا تزاد يتدهور، ولا بيز دو بي اي بي تاع لو بيي. لا كريز ايكونوميك تتكون جوج الانواع ولا جوج الاسباب، يا اما اون كريز دو لوفر بالنسبه لي زونتربريز ولا كريز دو دوموند بالنسبه لي ميناج. نبداو بلا كريز الاولى، هي اون كريز دو دوموند. في هذا الجرافيك هذا عندنا ناخذ بعين الاعتبار لي بري ولا برودكسيون. نفترضوا في الاول كان عندنا اون ايكونوميك ستابل زعما عاديه، ما كان عندنا حتى شي كريز، كان ان اوفر و اون دوموند عاديه. هاد لوفر ولا دوموند كيتلاقاو في واحد النقطه اللي كيعطيونا ان بري ستابل بي ان و اون كونسوماسيون برودكسيون بالنسبه لي زونتربريز كي ان، ولكن هاد لا دوموند نقصات، فبالتالي غيولي عندنا واحد نوفو بري P2 و نوفو برودكسيون Q2، وبالتالي كما كنشوفو الجرافيك اون باس au niveau des prix وكذلك اون باس au niveau de la production. ما كينتج على لا كريز دو دوموند اون باس دو برودكسيون كما باينه في الجرافيك من Q1 ل Q2، كذلك اون باس au niveau du facteur de production capital travail، يعني يولي عندنا موان دو ماشين و موان دي travailleurs، فبالتالي اون باس دومبلوا، وهذا ما غادي يسبب لنا الا الشوماج، وبالتالي با دو ريفوني، با دو بوفوار داشا، ما يبقاش عندنا واحد القدرة الشرائية، بالتالي غنزيدو نطيحو في مشكل آخر تاع الشوماج. هذاك بالنسبة لي ميناج. دابا نشوفو بالنسبة لي زونتربريز وبالنسبة للإيطا، اون باس دو برودكسيون كتعنينا اون باس دو بي اي بي، لو برودوي انتيريور بروت بالنسبة لو بيي غادي ينقص، وبالتالي اون باس دو ريشيس، وهذا غادي يسبب لنا يا اما اون ستاغناسيون ولا اون ريسيسيون ايكونوميك، يا اما الاقتصاد تاعنا يبقى يا اما ستابل يا اما فيكس، ولا غادي يتزاد يولي في تدهور اكثر، فبالتالي هادشي ما كيسبب لنا الا لي زيفي نيجاتيف، غير الحوايج السلبيه. دابا نطرحو السؤال، علاش اصلا كتكون عندنا اون كريز دو دوموند؟ اشنو السبب اللي تيخلي تولي عندنا اون كريز دو دوموند؟ لا دوموند متعلقه بلي كونسوماتور لي ميناج. كيكون عندنا اول كوز هي ممكن تكون الشوماج، يعني الناس بغاو يكونسوميو ولكن هو الشومور ما عندوش لابسونس دو بوفوار داشا، بغا هو يبقى يكونسومي حتى يشبع ولكن ما عندوش القدرة الشرائية باش يدوموندي، وبالتالي تتكون واحد النيفو دو في فابل، يعني الفقر. الناس فقراء تتكون عندهم اون دوموند اللي تتكون فابل، ما كتخليش هاد البوفوار داشا ما تيخليهمش انهم يكونسوميو. دابا ندوزو النوع الثاني اللي هو الكريز دو لوفر. كما قلنا من قبل غناخدو هاد الشيما، هاد الجرافيك ما بين لا بري و لا برودكسيون، غيكون عندنا لوفر ستابل ولكن لا دوموند غناخدوها الدوموند القديمة، حيتاش لا دوموند كتأثر في لوفر. كما في لا دوموند القديمة كان عندنا ان بري ان اللي هو نقص،
مقارنة مع لا دوموند P1 و Q1. دابا لوفر تا هو نقص، إلا طلعت لا كورب الفوق كتعني تزاد وإنما كيعني نقص ان نوفو زوفر O2 اللي غيعطينا ان نوفو بري P2 نوفيل برودكسيون Q2. فبالتالي كما كنشوفو في الجرافيك لي بري تزادو من P1 ل P2 و لا برودكسيون نقصات. هذا ما كينتج عليه إلا اون بيس دو لوفر كما باينة في الجرافيك، اون اوغمونطاسيون دو لا بري. لا كريز دو لوفر كتسبب لينا لانفلاسيون، فبالتالي إلا ما كانش با دو برودكسيون غادي ينتج عليها با دو كرياسيون دومبلوا. لي زونتربريز إلا ما بروديكتوش كتر ما غاديش كريو د لومبلوا، وكذلك غادي نطيحو في نفس المشكل تاع الشوماج، من مشكل كبير لمشكل ما كبر منه هو الشوماج. بالتالي غادي نسالو اشنو اصلا اللي كيسبب لينا هاد لا كريز دو لوفر، علاش كتكون عندنا اون كريز دو لوفر؟ كيما شفنا من قبل السبب الاول هو لا دوموند، حاجه عاديه. بالتالي الا ما كانش اون دوموند ما غاديش يكون عندنا اون اوفر. لونتربريز ما بقاش تنتج غير هكاك، ولكن خاص تكون اون دوموند. سي il n'y a pas de demande زعما اون كونسوماسيون il n'aura pas de l'offre une production. كذلك بالنسبه الكوز الثاني هي ماتيير بروميير، يعني الكو دو ماتيير بروميير est très élevé. لونتربريز كيطيح عليها داك الماتيير بروميير غالي بزاف، فبالتالي غادي لو بري روفيان كيطيح غالي، حتى لو بري دو فونت حتى هو غادي تزيد فيه من لي بري. ولكن الا كانوا لي بري كتار لا دوموند غتنقص. بغيت نشري انا هداك البيان ولكن غالي بزاف، فبالتالي اون بيس دو دوموند. لا دوموند كتأثر علينا في لوفر، وبالتالي كتسبب لنا اون كريز. السبب الثالث بالنسبة لي صالير، حيتاش لو صالير بوغ لونتربريز est un coût, est une charge. Les salariés qui sont à l'intérieur de l'entreprise cherchent à l'augmentation des salaires. الناس اللي خدامين في الشركة تيبغيو ما أمكن يكون عندهم واحد لا صالير اللي مرتفع، حيتاش ils sont non satisfaits. يعني si les coûts augmentent le prix de vente حتى هو augmente، حيت l'entreprise ميمكنش تكون خاسرة تزيد لي صالير وتخلي نفس لو بري ميمكنش، غتزيد لو كو غيزيدو لي بري دو فونت، لا دوموند غادي تنقص كيما شفنا من لا ماتيير بروميير، وبالتالي غادي يأثر على لوفر وغادي تولي عندنا اون كريز. هادو هما لي تخوا كوز برينسيبال بور لي كوز دو كريز دو لوفر. دابا نشوفو البارتي المهمة هي كيل سون لي سوليسيون بور سورتير دو كريز. عندنا مشكل خاصنا نلقاو ليه حلول. بالنسبة للحلول غادي نشوفهم من جوج وجهات نظر مختلفة، بالنسبة للفيزيون ليبرال والجهة الثانية بالنسبة للا فيزيون كينيزيان. لي ليبرو في كاع لي فيزيون تاعهم ماشي غير بالنسبة للا كريز، كيركزو على لي كو اللي هما لي صالير بالنسبة لي زونتربريز وعلى مارشي دو ترافاي يعني لي ترافايور. أما بالنسبة لي كينيزيان تيركزو على البوفوار داشا يعني لي صالير، يركزوا على لي زانترفونسيون ديتا مساعدة تاع الدولة و مارشي دو بيان اي سيرفيس. نبداو اولا بلا فيزيون ليبرال اللي هما في الاصل تاعهم تيركزوا على لوفر، يعني تيخدموا مع لونتربريز. قال لك اسيدي الا بنخرجوا من هاد لا كريز الفو باس لي كو دو برودكسيون اترافير لا باس دي سالير. كيما شفنا لي كوز هما لي كو الفي، فبالتالي الا بغينا نخرجوا من هاد المشكل خاصنا نقصوا لي كو دي برودكسيون اللي هما لي سالير. قال لك الا كانت اون باس دي سالير لا باس دي سالير فا ريغلي لو بروبليم، تولي عندنا اون موان دو شارج وبالتالي الناس لونتربريز تولي تبرودوي بلو. سي لي كو باس لا برودكسيون حدادا كتأوغمونتي، سي لي كو باس لا برودكسيون أوغمونت وبالتالي غتكون عندنا اون أوغمونطاسيون دوفر. هاد الشيء هو اللي قالو، ولكن مي لي سالاري ناكسبتوغا با لا باس دي بري دي سالير. شكون هذا اللي يكون خدام وتقول ليه نقص لك الصالير تاعك وغادي يوافق؟ فبالتالي لي سالاري غادي يرفضوا لا باس دي سالير، ما الشيء اللي غادي يؤدي لنا انهم يكيتيو داك الطرافاي وغادي نطيحو عاوتاني في الشوماج.
من مشكل كبير لمشكل ما كبر منه. دونك هادي كتبقى ماشي فكرة مزيانة. هنا تنكونو on n'a pas pu résoudre le problème mais on a aggravé la situation، ما حليناش المشكل وإنما زدنا كبرناه. فبالتالي cette vision كتبقى صحيحة si et seulement si les salariés acceptent la baisse des salaires. ولكن ما يمكنش حيت شكون اللي غتقول لي نقص ليك الصالير ويقبل. دونك هاد الفكرة هادي كتبقى بعيدة على أرض الواقع. دابا نشوفو بالنسبة لا فيزيون كينيزيان اللي هما بحد ذاتهم تيركزو على لا دوموند. حيتاش كما شفنا من قبل اشنا هي اون كريز. لا كريز هي جوج اللي كتسمى لي كريز جوج الحوايج، لو شوماج يعني البوفوار داشا و نيفو دو في فيبل يعني الفقر. فبالتالي خاصنا نحلو هاد جوج لي بروبليم إلي بيان نخرجو من لا كريز. حيتاش لي كينيزيان قالك بلي ليطا دوا انتيسيبي كو لا كريز اريف اي اوسي لي زونتربريز. ليطا خاصها تكون عندها توقعات بلي واحد العام غادي تكون عندنا اون كريز. داكشي علاش كدير ان ريزيرف، وكذلك لي زونتربريز تيكون عندهم واحد ان ريزيرف. دونك الناس اللي خدامه في ليطا دوا اوغمونتي لي سالير اترافير دو سميك، الحد الادنى للاجور، يعني خاص يزيدوا الحد الادنى للاجور. وبالنسبه للناس اللي خدامين في زونتربريز حتى لونتربريز خاصها تزيد لي سالير، حيتاش ني با اون بيرت بور لونتربريز، حيتاش داك السالير اللي زادتو لونتربريز لي سالاري تاعها من بعد غادي يرجع ليها سو فورم دو بروفيت. دونك لونتربريز ما تكونش خاسره في هاد البارتيه الا زادت لنا لي سالير. قد ما زادت لي سالير قد ما غادي تربح، قد ما غدير انفستيسمون وغتكري لنا د لومبلوا جداد. وبالتالي si les salaires augmentent le pouvoir d'achat augmente. الناس غتولي عندهم واحد القدرة الشرائية كبر، غتزاد لا كونسوماسيون بحد ذاتها. قد ما كان عندهم فلوس غادي يكونسوميو كتر، غتولي واحد لا دوموند كبيرة على لي بيان سيرفيس، ولا لي زونتربريز غيتجاوبوا لهاد لا دوموند وغادي يزيدوا من لوفر. دونك هاد الفكرة كتبقى قريبة لأرض الواقع ولا هي اللي نقدروا نطبقوها. وهنا كنكونوا حلينا المشاكل بالنسبة لي كونسوماتور و لي زونتربريز. بالنسبة لي كونسوماتور يولي عندهم ان سالير، وبالتالي ان بوفوار داشا قدرة شرائية اللي مزيانة كتخليهم باش يكونسومي. وبالتالي هنا كنكونوا حلينا مشكل تاع ان بون نيفو دو في. بالنسبة لي زونتربريز تكون حلينا المشكل ايضا. كيولي عندنا الا كانت لا كونسوماسيون كبيرة لي زونتربريز غادي يتجاوبوا، غادي تكون اون دوموند. إلا كانت اون كونسوماسيون غتكون اون دوموند، وبالتالي لونتربريز غتعطي واحد لوفر كبير اللي غادي تربح فيه. وهنا قد ما كان ان اوفر كبير غيكون ان بروفي مزيان لونتربريز. دونك هذا كان كل ما يخص موديل لي بروبليم. دونك هذا كان كل ما يخص موديل لي بروبليم ايكونوميك و سوسيو بالنسبة للناس أصحاب بالنسبة للناس تاع اس 3. نتمنى أن الشرح تاعي يكون مفيد وتكونوا استفدتوا على الأقل بعض المعلومات. ما نساوش تابوناو في لاشين يوتيوب كتشجع لينا وعلى المجهودات تاعنا. ما نساوش ديروا لايك بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم، قربوا لي زيكزام. كنتمنى لكم التوفيق وإن شاء الله بالفاليداسيون للجميع. كيف ما ديما دمتم في رعاية الله، تهلاو فراسكم، سلامة.